أزول فلاون، معكم فايق عمران لبرنامج إثران رمضان. عمران رمضان يغلبك نا تغلبط. كان joueur الاولى نغلبو، كان joueur الاخرى يغلبني. ترفض نا calme. Énervé. القهوة نا لاتاي. تاي. بريك نا بوراك. بوراك. شربات نا غمان. شربات. زلابية نا قلب اللوز. زلابية. الماتش مزوار وثورارض كشتو زامر. شفيت العام اللي فات مقرا بسكرة في رمضان، cinquième jour تاع رمضان، حنا نلعبو الطيحة وانا مولي من ال blessure، حنا نحوسو وقت يسيفلي l'arbitre، هما يحوسو وقت يسيفلي l'arbitre، في زوج دخنا دقيقة 70 ما قدرناش نلحقولها. فكا دام programme تنزيها الزيك في رمضان. انا نحب نتفرج الحاج الاخضر، العام اللي فات تفرجت اللاز ثاني، ان شاء الله يعاودوه السنة. فكا دام ماتشي كارزاني تنزهد في رمضان. 2021 normalement توتنهام اياكس، كانت رابحه اياكس 2-0، بعدا ماركا لوكاس مورا هاتريك وتكاليفاو la finale. شو تحمل هذاك تشد في رمضان؟ نحب الشوربة والبوراك، هذا ما كان في رمضان. طاجين الحلو ثاني شوي. امذان وكنت تمسفهم دارا في رمضان. حميده صالح كان يلعب معايا في مقرا، منارفي نخافو في رمضان، يصوم على العباد ويصوم على الماكلة. من مي تحمل ذات سونطريني مو قبل ناض في الفطور؟ قبل الفطور نحب نريح في الليل مع صحابي. صحة رمضانكم وصحة فطوركم لأسرة شبيبة القبائل.